السلام عليكم ورحمة الله. رسميا بيتكوفيتش يغادر المنتخب الوطني الجزائري بالتراضي. هيرفي رونار رسميا لن يكون مدرب للمنتخب الوطني الجزائري، وأربعة مدربين عالميين لتدريب المنتخب الجزائري، والمنتخب النسوي أمام فرصة تاريخية لتحقيق الحلم. أهلا وسهلا بكم إخواني إلى هذا الموعد الجديد والمتجدد. إذا لنبدأ بالمنتخب النسوي، لأنهم الآن في منافسة قوية وأدوا بطولة في المستوى يستحقون الإشادة عليها. إذا المنتخب النسوي تأهل إلى الربع النهائي بفوز على السنغال وفوز على كينيا وخسارة من المروك، رغم أنهم أدوا مباراة جيدة، كانوا في كثير من أطوارها هم الأفضل، أفضل حتى من المنتخب المغربي، لكن أتى هدف في 5 دقائق أو 6 الأخيرة، هدف مباغت خطف به منتخب المغرب الصدارة. المنتخب الجزائري الآن على بعد خطوة من تحقيق التاريخ. نعم، لماذا التاريخ؟ لأنها أول مرة إذا تأهل المنتخب الوطني إلى النصف النهائي سيحقق هذا الحلم لأول مرة، والحلم الأكبر هو الوصول للمونديال كذلك لأول مرة. إذا المباراة القادمة ستكون مباراة تاريخية بامتياز، ستكون مباراة حياة أو موت، ستكون بداية لنهضة كرة القدم النسوية في الجزائر. المنتخب الجزائري المنتخب الوطني الجزائري سيقابل الأول متصدر مجموعة الثانية أو المجموعة بي، والتي الحد الآن المتصدر فيها هو كوت ديفوار. في المركز الثاني بوركينا فاسو وتنزانيا ب3 نقاط، وفي المركز الثالث جنوب افريقيا بنقطة واحدة. إذا رسميا جنوب افريقيا لن تقابل المنتخب الوطني الجزائري، لأنها حتى لو فازت فإنها لن تستطيع أن تكون في الصدارة. إذا من سيقابل المنتخب هو أحد المنتخبات الثلاث، إما كوت ديفوار، بوركينا فاسو أو تنزانيا، وسيلتقي منتخب كوت ديفوار المتصدر مع منتخب تنزانيا، كذلك منتخب جنوب افريقيا سيلتقي مع منتخب بوركينا فاسو. إذا نتمنى كل التوفيق إذا نتمنى كل التوفيق لفتيات الجزائر من أجل تحقيق الحلم، وهو الوصول إلى نهائي كأس العالم في المقام الأول، ثم الوصول إلى أبعد حد في هذه البطولة، على الأقل نصف النهائي. لنعد الآن إلى منتخبنا الوطني الجزائري للرجال. إذا بيتكوفيتش يغادر المنتخب بصفة رسمية بعد البيان الذي أصدره الاتحاد الجزائري لكرة القدم. إذا بعد أقاويل الصحافة وبعد الكثير من القيل والقال، الاتحاد الجزائري يخرج ببيان يؤكد فيه مغادرة بيتكوفيتش بالتراضي، لكن صيغة التراضي هذه مفخخة. هل كان بدون أي تعويضات أم بتعويض 3 أشهر أم أكثر؟ لأن الاتحاد لم يوضح إلى الآن الصيغة التي تم بها التراضي. هناك أنباء على أن محامي بيتكوفيتش كانوا يراوغون، حاولوا أن يفعلوا بند الضغوط ويذهبوا إلى الفيفا ويقولون بأن مدرب بيتكوفيتش يتعرض لضغوط في الجزائر بعد الإقصاء من المونديال، لكن الاتحاد الجزائري ابتكر حيلة، وهي أنه أرسل لبيتكوفيتش برنامج عمله وبرنامج وصوله، يعني تعاملوا معه بصفة عادية وكأنه مدرب للمنتخب، وهذه الوثيقة تثبت بأنه لم يطردوه ولم يتعرض لأي ضغط. لهذا بيتكوفيتش اضطر إلى الرضوخ، وبعد استشارة عائلته التي قالت له يجب أن لا تعمل في هذه البيئة، لأن أغلب المناصرين الجزائريين لا يريدونه في المنتخب بعد ما فعله في مباراة سويسرا وتلك الطريقة المهينة التي خرج بها. على العموم بيتكوفيتش الآن سيغادر، والخليفة سيعرف في هذه الأيام. هناك عدة أسماء مرشحة أيضا حتى لا ننسى بيتكوفيتش آخر الأخبار تقول بأنه تلقى عرضين، واحد من المنتخب السعودي والثاني من نادي اتحاد جدة السعودي، وحتى أن سمعنا عن مبالغ خرافية أكثر من 400 ألف يورو إذا لم تكن مجرد إشاعات. على العموم خليفة بيتكوفيتش سيكون أحد هؤلاء المدربين الذين ذكر أسمائهم، وهم رافائيل بينيتاز، خوزي بيسيرو، كذلك روبرتو مارتينيز، وأيضا لوبوتيجي. رافائيل بينيتاز درب عمالقة أوروبا من بينهم ريال مدريد، كذلك ليفربول، حصل على رابطة الأبطال، يعني مدرب من حيث الأندية درب منتخبات، درب أندية عملاقة، رغم أن ليس لديه يعني تتويجات تضاهي السي في، لأنه درب أندية قوية ولكنه لم يحصل على الكثير من البطولات. المدرب الثاني أو الخيار الثاني والذي أنا لا أحبذه شخصيا وهو روبرتو مارتينيز، رغم خبرته مع المنتخبات، وآخرهم منتخب البرتغال. يعني هذا المدرب دائما ما يكون لديه نجوم، هو محظوظ من حيث التعداد،
بلجيكا كان لديها أقوى جيل ولكنه لم يفعل معهم شيء، والآن البرتغال أيضا لديهم جيل قوي وكانوا مرشحين للذهاب بعيدا في كأس العالم الأخيرة ولكنه خرج. يعني مدرب لا يستطيع أن يتحكم في النجوم، والدليل على أنه كانت هناك صراعات كبيرة داخل منتخب البرتغال بين رونالدو وبقية النجوم، يعني لا يتحكم في المجموعة، لهذا هذا الخيار ليس محبب. أيضا المدرب الثالث هو بيسيرو، درب في افريقيا، درب منتخب نيجيريا، درب الاهلي المصري، وهو حاليا مدرب نادي العلاء السعودي، لكن سيرته الذاتيه ليست قويه. ايضا هناك مدرب اخر وهو لوبوتيجي الذي درب الريال، درب اشبيليا، حصل مع لقب مع اشبيليا، وايضا حاليا هو مدرب منتخب قطر، ويبدو انه سيغادر المنتخب بعد النتائج الكارثيه في المونديال. لهذا لوبوتيجي لن يكون مدرب المنتخب الجزائري، اولا للسي في الذي لديه وكذلك لاجره العالي. ايضا المدرب الذي كثير من الجزائريين ربما كانوا يريدونه وهو هيرفي رينار، لكنه لن يكون مدرب المنتخب الجزائري بصفة رسمية بعد أن أكدت كل التقارير على تعاقده مع منتخب كوت ديفوار. هيرفي رونار من أحسن المدربين إفريقيا، حيث أن لديه سيرة ذاتية قوية لما حصل على منتخب على كأس إفريقيا مع زامبيا ومع كوت ديفوار، وأيضا الآن كوت ديفوار لديها جيل قوي جدا، ويستطيع هيرفي رونار أن يحصل معهم على كثير من الألقاب، ويستطيع هيرفي رونار أن يكون منتخب قوي، لأن لديه صرامة، لديه روح قوية، لديه ردة فعل قوية داخل الملعب وخارج الملعب. المهم أن هيرفي رونار الذي كان كثير من الجزائريين يريدونه مدرب للمنتخب لفرض الانضباط، يبدو أنه أو تأكد رسميا أنه لن يكون مدرب للمنتخب الوطني. الآن التصفيات ستبدأ في شهر سبتمبر، والمنتخب الوطني الجزائري مطالب بإيجاد مدرب أو على الأقل تكوين طاقم محلي لتمرير هذه المباريات، لأنها في الأول وفي الأخير ليست مباريات قوية. لما تقابل زامبيا ورواندا ليست تلك المباريات قوية، يستطيع أي مدرب جزائري أن يتعامل مع هذه المباريات، ولكن المهم هو بناء أو بداية تشكيل نواة للمنتخب. نحن نريد جيل جديد يبدأ من الآن، تركز على العناصر التي شاركت في كأس العالم والتي كانت لديها إمكانيات قوية وقبول لدى الشارع الجزائري نظرا لإمكانياتها، كذلك العناصر الشابة خصوصا بعد اعتزال اللاعبين خصوصا بعد اعتزال اللاعبين الكبار في السن، وايضا المستوى المنخفض لبعض اللاعبين الذين يطالب الجمهور باقصائهم. نتمنى كل التوفيق للمنتخب الوطني الجزائري في قادم المباريات، وكذلك المنتخب النسوي نتمنى ان يكون في الموعد ويحقق الحلم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.